نشرة إنذارية: أمطار عاصفية وثلوج كثيفة ورياح قوية بالمغرب ابتداء من يوم غد الجمعة. لكن قبل الخوض في التفاصيل، المرجو الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو لتتوصلوا دائما بجديد أخبار المغرب. وفي هذا السياق، أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأن هبات رياح قوية من 75 إلى 100 كم في الساعة، وتساقطات مطرية قوية من 40 إلى 70 ملم، وتساقطات ثلجية من 15 إلى 35 سنتيمتر على المرتفعات التي تتجاوز 1700 متر، مرتقبة من الجمعة إلى غاية الأحد بعدد من مناطق المملكة. وأوضحت المديرية أن تساقطات مطرية من مستوى يقظة برتقالي تتراوح مقاييسها ما بين 40 و70 ملم، مرتقبة في أقاليم طنجة أصيلة والفحص أنجرة والمضيق الفنيدق وتطوان والعرائش وشفشاون والزان الحسيمة تونات، وذلك ابتداء من منتصف ليل يوم السبت 9 من مارس الجاري إلى غاية الساعة 6 من مساء يوم الأحد. وأشارت المديرية إلى أن تساقطات ثلجية من مستوى يقظة برتقالي تتراوح مقاييسها من 15 إلى 30 سنتيمتر، مرتقبة على المرتفعات التي تتجاوز 1700 متر بكل من عملات وأقاليم الحوز ورزازات أزيلال تنغير بن ملال ميدلت إفران بولمان صفرو قرسيف وتازا، وذلك ابتداء من الساعة 3 زوالا من يوم السبت إلى غاية منتصف نهار يوم الأحد. وأضافت المديرية في نشرة إنذارية من مستوى يقظة برتقالي أنه من المتوقع هبوب رياح قوية من 75 إلى 85 كم في الساعة ابتداء من يوم غد الجمعة على الساعة 6 مساء إلى غاية بعد غد السبت على الساعة 6 مساء بكل من عملات وأقاليم المضيق الفنيدق والعرائش وطنجة أصيلة والفحص أنجرة وتطوان القنيطرة الرباط وسلا. وأشارت المديرية إلى أنه من المتوقع أيضا هبوب رياح قوية من 85 إلى 100 كم في الساعة ابتداء من يوم غد الجمعة على الساعة 8 مساء إلى غاية بعد غد السبت على الساعة 11 ليلا بكل من عملات وأقاليم شفشاون الحسيمة دريوش الناظور بركان وجدان قاد جرادة وفيقي وتوريرت وقرسيف وتازا بولمان صفرو فاس مولاي يعقوب الحاجب إفران ميدل تنغير وورزازات.